عقدت دورة مساجلة المفردات العربية بين طلاب دار العلوم فيض محمدي بمديرية مهراجغن بولاية ترى برديش بالهند بتوفيق الله عز وجل وبدعاء مؤسس الدار فضيلة الشيخ طيب القاسم حفظه الله ورعاه. ما شاء الله، هذه الحفلة انعقدت بمناسبة المسابقة بين الكلمات العربية والأفعال العربية بينكم برئاسة مدير الشؤون التعليمية والانتخاب الندوي وأساتذتكم. وبعد ذلك إني أبدأ الحفلة بكلمة وعادة، يعني دال. طيب بالدال. دعا يدعو دعوة بلنا. دعوة بلنا. حزب طيب، حزب طيب، وهذا حزب أبي الحسن. حزب طيب وحزب أبي الحسن. أي ما شاء الله. يزيد غدقنا. para yahdibu merban bab darabase bhagina. بكاتن كافي. المسابقة بين الأفعال لا بين الفعل والاسم. لا هذا مناسب. ماشي؟ بين الكلمات المفردة. هم الخلاف؟ لا خلاف. بين الاسم والفعل؟ نعم طيب. Orang yang ilmunya. لا إنه بدأ بهذا اللفظ. اترك هذا. الأستاذ إنه بدأ بهذا اللفظ. رمى إنه قال. بكرة بالها. نعم. ابدأ بالها. Ada yang dibahaskan. معنى؟ Tuhan ada. Tuhan. Fasa yafuzu fawzan kamilan. Fatah yaftahu fathan qawma. بالحاء. فاز بالزاء. بالزاء. زاء. نعم. Zara yazum zawala. Style order. باللام. نعم. Lama ayat سمكنا. طيب. بالعين. ayaitu irkan pacana. بالفاء. Fata fi'lu fawqan sabaqan. بالقاف. نعم بالقاف. Fata yaktufu aksa. Azhar zarunya azhar. خطف لكسر الأزهار وقطع الخشب. Fanusun lantai. الله ولا تقول. نعم بالسين. نعم بالسين. Sama ayat sama sunnah. طيب بالعين. نعم. بالعين. بالعين. Ini pun anggur. طيب ما شاء الله. ما شاء الله. ها. نعم. طيب ما شاء الله. Basalun piaz. ايش؟ Basalun piaz. طيب. باللام. Lemu. نعم. ولكن أيها Najilatul Ahkam. اسمع كلامي. إني أعتقد وإني أرى
بين الأسماء فقط أو بين الأفعال. بين الأفعال والأسماء يعني الكلمات المفردة مطلقا. مطلقا. نعم. الأفعال والأسماء. نعم طيب. طيب من المستحسن فقط في الإسماء. إن شاء الله هذا المسابقة الأولى إن شاء الله بعد هذه المسابقة. لا بأس. نرجع بالحقاق. ما قلت؟ نرجع بالحقاق. نرجية. نرجع نرجية. طيب أحسنت. من كيرلا. مثلا من كيرلا. كلمة طالبين. تمام. تلاميذ. طيب. هناك على التبريز وراسنا توقير. ذراع البدن. ايش؟ ذراع البدن. زراعة. ذهب غيا. ذهب يذهب الآدم. بالذال. تلميذ زار جالس. لا إنه يقطع الرقم لا بأس يقطع الرقم. بارك الله. بالدال. ذكر تذكر عندنا. قلم. مدافع مدافعون. ايش قل معنى؟ بالهدوء والهدوء. نعم طيب. قل بالهدوء والسكون. سلولي. كي يسمع الزمن استنطاق. مرمى. مهما. جنا مرامين. مراهيم. مرمى جنا مرامين. قول. لمس المسلم ستشنا. لمس المسلم ما ما يعلم بينه. ياسمين جميل يكون. نسأل سلام مذكرنا. أولا وبعد ذلك أجيبوا الأسئلة. نعم. أول أسئلة. رخيص سستا. صفارة الخيتي. صفارة. من قال صفارة أنت قلت صفارة أنت المدورة أنت المدورة ولد أنت المدورة. نعم. بالهدوء والسكون استمعوا صوته وبعد ذلك أجيبوا. نعم. قل. أستاذ قلت. وعدت في زمرتها. نعم. نعم. طويلة سواء عليها. بزمرتها. ثلاثين ثمان فقط ننتظر 30 سكند. هدايا هذه هداية. نعم طيب. هدايا هذه هداية هداية. نعم هداية هدى بالألف. انظر إلى الماضي بالألف هدى. ها؟ يكون لا هذا بالألف. ألف. العلم هذا علم. قلب ذكر. ايش؟ قلب. قلب دل قلب. هناك هذا الصوت. مثلا يبذل بذلا وبذول خرجك. استمع بنفسك. لا يبين لا يبين. نعم.
لا إنه قد قال هذا، قد مر هذا. لعب يلعب إنه قال، لعب يلعب إنه قال. لما عاد إنك قلت هذا، لما عين وإنك قلت. لبس يلبس لبسا. طيب. سأل يسأل باللام. الأخ علي. لحم الجوز. ايش؟ لحم. لا ما شاء الله. مرسام بيت. ايش؟ مرسام. بنسل. محمد ميتانا. طيب. بالألف نعم. الأخ توقير أنت جالس. أسد الشير. طيب ما شاء الله. قاعد dulu dawaran. بارك. نعم. طيب. دار بالراء. رخيص سستا. نعم أنا قلم. نعم. طيب ما شاء الله. أيها الإخوان اسكتوا أيها الإخوان ما شاء الله أنتم من الشرفاء. طيب ما شاء الله اجلسوا على مكانكم أيها الإخوان. يا أخ راشد عاطف عليكم أن تستمعوا إلى هذه الحفلة بكل شوق ورغبة كما إنهم استمعوا إليكم. إنهم استمعوا وصلوا إلى كلماتكم ما شاء الله. نعم وبعد ذلك هذه دورة ثانية والتمس الأستاذ محمد سعيد القاسمي أنه يبدأ هذه الحفلة بلفظ وكلمة عربية. نعم. لا حظ يلحظ لهجا كن معكوس بعيدين. رمى يرمي رميا تجمع. عجب. ياسمين جميل كبور. ياسمين جميل كبور. نظر من سمو مثلا كمان تجمع. راسون سن. سمع يسمع سمعا كمان سنة. utara. Masa haram sahur masalah gimana sunnah? إبراهيم بكر وصلاح الدين. إبراهيم بكر أنت إبراهيم بكر وأنت صلاح الدين. صلاح الدين حلي. صلاح الدين حلي من طيب. حزبه إبراهيم بكر وحزبه صلاح الدين الحلي من طيب ما شاء الله. يبدأ الآن.
بالدال حرف طريق ذبابة الكل ذبابة بالهاء نعم بالراء رجل يرزع نساء رجل بالالف بالياء رضية يدها اي ما شاء الله بالدال ديكون مرغى ديكون مرغي ديكون مرغى بالكاف كرسي بالياء يما ما يعمل ممن قصد يعلم ايش؟ يما ما يعمل نعم طيب ما شاء الله بالميم يما ما يوم بالتعبير ما شاء الله مسجد المسجد مسجد بالدال مضمون الغلام قم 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 مضمون الغلام مضموم بالميم ثم مضموم مراد منير ترى منير جرى طيب ما شاء الله نور الهدى نور منير بالراء بالراء منير رسول سر رأس سر نعم طيب ما شاء الله إنه قال هذا رحمتك رحمتك رحم انجي رحم نعم تكي بالألف بالألف ألف همزة ايش؟ ابتلى يبتلي ابتلاء معناه ابتلاء करना ابتلاء करना वाले امتحان है उजलों का أذن का بالنون طيب ما شاء الله بالنون نازلة الحق نازلة قبل همزة بالهاء بالهاء الصغيرة على بالي طيب بالباء البارد الجلدة بالدال دخل دخل يدخل واو ماذا قلنا دخل يدخل دخول دخول طيب ما شاء الله باللام لعب يلعب لعبا ايش ماذا قلنا لعب يلعب لعبا طيب ما شاء الله بالباء بخيل نعم طيب باللام مثل سجن بالتاء التاء مطولة تاج تاج طيب بالجيم ما شاء الله جميل خوبصورت باللام ما شاء الله ترددون ما شاء الله احسن باللام لعيب يلعب ايش؟ لون باللام بالنون لون نعم جماليان ايش؟ نعم جماليان بالراء نعم طيب ما شاء الله بالراء ما شاء الله رأى يرى رؤية رأى بالألف اكتفى يكتفي اتفاقا نعم طيب اتفاق كمان بالألف أب يظن بالتنوين قم اجلس نعم زمن زمن المعلوم ترى يدلو بالباء بصر يا باللام باب ترى باب بالباء واحد يمكن ان يجنو بالعين عنب أنجب بالباء نعم هناك الخطاب الآخر هناك جالسون إخوان بقرة تنزل بكرة نعم طيب بالهاء
بالالف ibu-ibu jangan apa berkata. لوتا بالقاف Balansuan topi. بالهاء الهاء الصغيرة نعم Awan, awan, awan. هذا حالة كبيرة حيوان بالحال Hawan keluar. Hawan bumi. نعم بالنون بالنون بالميم طيب ما شاء الله Mazmun pula. مضمومها Madrasah Umar. Madrasah Umar. مدرسة نعم بالهاء هريرة أين هو هرة لا بالهاء Hanan Muhammad Hanan Tauhid. طيب ما شاء الله توحيد كرنا هنا توحيد كرنا انظر هذا يريد بهذا توحيد كرنا نعم نعم بس حلقة نعم بالنون بالنون Naam, naam. نعم بالميم طيب ما شاء الله نعم Memsah dasar. ميم صحة Dasar. طيب ما شاء الله والله الهاء الصغيرة Hawab, hawab. بالهمزة Uzun, uzun kam. إنه قال هذا Untuna. إنه ما قال نعم طيب بالفاء Pada ayat yang lain benar. نعم طيب ما شاء الله بالحاء Helul Mita. حلو نعم طيب ما شاء الله حلو بالواو Walaupun kata ورق البتة نعم طيب بالقاف Qalbun Bil. لا تضاون آخرون ماذا عليكم تفتح النور الآخرين Kalian punya Tauhid. لا إنه قال إنه ماذا قلت أنا قلب نعم بالباء Usultan. بالباء إنه قال قلب نعم بسط يبسط بسط نعم طيب بالطاء طاء Ayo perintah. طير بالراء Ujulur pe, ايش ujulur, ujulur ak. طير باللام لا حمد لله ملاحظة ملاحظة. ملاحظة نعم طيب بالطاء طاء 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 ضرب بالصوت طوز Zamrun namun. زفر ليس تفر نعم طيب بالراء راحة عرام. راحة عرام نعم طيب بالهاء الهاء الصغيرة نعم Ada macam jumuk. طيب ما شاء الله بالميم Mausun Ida. الزاء أعطي هذا هنا الطالب نعم طيب Zawratun. طيب ما شاء الله زورق بالقاف Usulul. اي ما شاء الله قطر باللام اخر مره هذا Total Train. قطار بالراء Rakyat cerdas. رايه ما شاء الله ها Hadap itu harus lagi. Silakan. بالفاء طيب ماذا حيقول نعم مضى Fartuha. مال جهة نعم
والراء. رمان أنا. ما شاء الله. من النون. هات أسرار. نصر تشمال. نظارة التشمال. نظارة التشمال. طيب. الهاء. ها. هيل إليتي. هيل إليتي. طيب باللام. هيل باللام إليتي. هيل. ايش؟ لا ما عين متمكنة بالعين. عين آخر. نعم عين عين آخر. نعم بالنون. عين قد مضى. عين قال أحد عين. من قال؟ مرة ثانية هذا. لا أول مرة. من قال عين؟ قلت عين. مرة. عين. بالعين. هذا هي كلمة كاملة. بالعين عين. أبا يعقوب أفضل محمد. بالواو. عفا ألف عفا يعفو ألف عفا ألف. ألف هزار. ألف الهزار. طيب ما شاء الله. بالفاء. فانوس اللاتين. فانوس. ما ماذا؟ بالسين. نعم طيب. بالسين. سمع يسمع سمع. نعم طيب. أي مصدر. سمع. سمعا. طيب. عين. عجلات ساكن جماعة عجلات. عجلة ساكن جماعة عجلات. نعم طيب. بالهاء. هيئة هبة. هيئة شكل. نعم طيب. هيئة. ها. هبة يرخب. هبة. خوف. يرخب. هبة. هبة شكل. هيئة شكل. نعم. بالهاء. حاول الأخرى. هذا. نعم. هذا. بالألف. أستاذ. دال. سورة. ايش؟ سورة. سورة البتة. نعم ما شاء الله. لا. طيب. تفاح. هذا. طيب الحال. وشيخ سمين ماذا تختار؟ هذا أنت جالس. كله حمار كذا. حلو. طيب الحمد لله قد شاركنا في هذه الحفلة بمناسبة حفظ اللغات والأفعال والأسماء. ما شاء الله حزبان قد شارك في هذه المسابقة. الحزب باسم أبو الحسن، والحزب الثاني وبعد ذلك ما شاء الله حزبان، حزب الأول حزب طيب حزب أبو الحسن، وبعد ذلك حزب إبراهيم بكر وصلاح الدين حلي. ولكن بعد ذلك جمع الأرقام إني أغني
الحزب أبو الحسن قد فاز بشرى. نعم. نعم. طيب ما شاء الله. حزب أبو الحسن قد فاز. نعم. بشرى لهم تهنئة مباركة. تبشير. نعم. ولكن أيضا فاز حزب إبراهيم. ما شاء الله. طيب. إبراهيم بكر. نعم ما شاء الله. كلاهما حزبان تعالوا بسرعة، وبعد ذلك إن شاء الله نعقد الحفلة الدورية النهائية. نعم. نعم. هناك الحزب الفاضل. نعم. الحزب الفاضل ما شاء الله هذا إبراهيم بكر إنه قال ما شاء الله، وكذلك حزب الحسن النذري إنه فاضل أيضا ما شاء الله، وحزب طيب قد انهزم لا بأس. إنني هذه دورة نهائية. نعم. فإنني ألتمس الأستاذ الرحمن النذري أن يبدأ هذه الحفلة بافتتاح كلمة فعلية أو اسمية. مسرحون. مسرح. نعم. طيب. مسرح. نعم بالحق. هذا حزب إبراهيم بكر وهذا حزب أبو الحسن. دورة نهائية. मैं एक बात को मैं कह दूं, जो जिस टीम से कोई भी तालिब जवाब नहीं देता है उसका नंबर मुतासर होगा। इसलिए हर एक तालिब इल्म पर लाजिम है कि वो जवाब देने की कोशिश करें, और ये जिम्मेदारी कैप्टन की होती है कि वो अपने हर तालिब इल्म से जवाब दिलाने की कोशिश करें ताकि आपके नंबर पूरे मिले। ना तो ये माशाअल्लाह अल्लाह सही حفظ يحفظ حفظا يا الكلام. زمرد ناقور. رخيص سستا. الصادق. صاد. صفاد سيدي. طيب. بالحاء. هاون وطن وقلي. بالنون. راس انسان. بالسين. طيب ما شاء الله. سبورة. طيب. بالهاء. هجرة كمان. بالهاء. هرول. هبل. بالراء. بالراء. رقيق الأوز. رفيق الدوس. نعم. طيب. بالميم. من سحب يشتغل. بالحاء. هذا. هذا. ألف. أذن كان. نون. ناجية حقا. بالهاء. حزب. حجب. حاجب. حاجب. باب دروازة.
بصل. بصل. نعم. لحم gosh. مسجد مسجد. نعم. دجاجة مرغي. أيضا ولكن قد فاز الحزب أبو الحسن. أبو الحسن. فشكرا ما شاء الله. أيضا إني أرجو أنتم تستعدوا لهذه المسابقة إن شاء الله في الأيام الآتية. شكرا. شكرا لكم يا أيها الطلاب، وأشكر الأستاذ المفتي إحسان القاسمي والأستاذ زين الرحمن الندبي والأستاذ سعيد القاسمي الذين بذلوا والذين أنفقوا أوقات كثيرة وثمينة لإعداد ولنجاح هذه الحفلة. وأشكركم أيها الطلاب أنكم أتيتم وشاركتم في هذه الحفلة بعدما استعددتم وبعدما أتيتم بالعدة والجهد والكد والسعي. لكم شكر جزيل. فعليكم أن تستعدوا للمستقبل إن شاء الله وتساهموا في هذه الحفلة. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.